عرفتي العاسير إلا با العاسير عرفتي عتير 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 امين الله يلقطك الله حركوا على صورتك اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ صباح الخير. حنا فايق الصباح بكري، غادي للبحر تاني كالعاده البنات. المهم اليوم غاديين مع العائله ونشوف هذا النهار كي غيدوز. داك النهار مشينا غير بوحديتنا، واليوم غادي نمشي واحد البحر سميتو في المنصوريه، ما عرفتوش كيفاش داير، اول مره غنمشي ليه وحبيت نشارك معكم. شوف انا راه باقي الله فايقه من الناس، باقيين دايخين فيقت الدراري مع الصباح بكري. انا غادي نوريكم كيفاش داير النهار. دابا مشينا ناخذوا شي حاجه باش نفطروا ومن بعد نشدوا الطريق ان شاء الله. شفتوا البنات الصباح بكري هذا جايين الناس اللي غادي للخدمه ولا شنو، المهم حنا في المخبزه باش ناخذوا شي حاجه باش نفطروا. ايوا واخا سبحان الله اليوم النهار اللي غاديين فيه صبات فيه الشتاء، سبحان الله العظيم، وبارد الجو، والله ما عرفنا كيفاش نديروا، محدوده بحال هكا. المهم البنات هنايا كيف ما قلت لك تجمعنا، حطينا باش نوجدوا الفطور، ضحكنا، دوزنا واحد النهار غزال البنات الصراحه ما عمرني غادي ننساه. وتصورنا بزاف، كانت معايا واحد الاخت ديالي، قولي اختي، هي بنت جيراننا ولكن حنا بحال الخوت. كدير هادشي ديال البلدي والرومي، الصراحه داكشي عندها غزاله البنات. ماشي كنشكرها حيت زعما معرفه ولا شي حاجه، ولكن نتوما غتشوفوا غنحط لكم غير شي لقطات بساط قلال، حتى من بعد ان شاء الله غندير فيديو ونمشي عندها المحل ديالها، وغندير فيديو كبير نيت باش تشوفوا داكشي اللي عندها. الصراحه تشوفوا بعينيكم وغادي تحكموا. داكشي كيحمق رومي يعني ستيل بشكل كتخرج داكشي خطير البنات. المهم انا غادي نصور لكم من بعد. دابا راه خليت لكم شي لقطات غير قلال، شوفوهم غادي يحمقكم هذاك الشيء. راه غزاله ديك البنت ظريفه، حتى من بعد نوريكم كلشي. المهم انتم ما غتشوفوا لا فيديو غتشوفوا الجو كيفاش داز، غتشوفوا شحال ضحكنا البنات. رائع بزاف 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 البنات، حماقيت على هاد النهار. انتم هنا البنات كيف ما قلت لكم لي فوطو، هذه كتلبس هكا في البحر، كتلبسوا شفت كيجيو غزالين البنات. المهم انا كيف ما قلت لكم انا نوريكم غير لقطات بساط وصافي منهم. والبنات ما تبخلوش عليا باللايك والبارطاج، راه غزال هذا الفيديو اليوم تيضحك وفيه هادشي زوين الصراحه ديال هاجر اخت هاجر، عندها داكشي تيحمق. انا غادي نحط لكم من بعد الرقم ديالها في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. ديري لها بغيتي ديري لاخر فوق منه، ديري واحد فوق واخا. هي بات انت بغيتي؟ لا قلبي دابا كتاكل شي بزاف. قلبي عرفتي العاسير إلا با العاسير عرفتي عتير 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 وكملي عتير عتير. مجموع يمشي مع العائله،
حيت كتكون واحد لومبيونس، كيكون الضحك، كيكون بزاف د الحوايج ما كتحسيش بالنهار. انا بعدا الصراحه من هنا كنشكرهم بزاف لحقاش داروا فيه واحد الخير. يعني عيطوا لي باش مشيت معاهم وداكشي فوجت الصراحه، حسيت براسي بدلت لا روتين وبدلت كلشي. شكرا لهم بزاف من هذا المنبر، كنشكرهم بزاف. انا فيلم كتحب لي الدبانه. لا صافي. اشنو بغيتي ديري فيه؟ كنت غادا لي في جري دجاج محمر. لا اش غادي ديري فيه؟ كاش انت غير الكاش. سمحي لي يا ماما. سمحي لي. السوايع ما خرجت ساعتين ونص بحال هكاك، ما خرجناش من الماء، بقينا غير تنعوموا والضحك وداكشي. يعني داز نهار زوين صراحه، عجبني. هدايا البنات عاودنا عاودنا قادين الفطور، عاودنا حطينا فطرنا. عرفتو ضروري مع البحر تيجيب الجوع، الوليدات عرفتي قتلهم الجوع، ولكن كلشي كان موجود، الخير موجود، الضحك، نهار زوين. عجبني الحال، وكنتمنى حتى نتوما يعجبكم لا فيديو ديال اليوم. حبيت نشاركو معكم كالعاده. انا هنا سافرت، يعني مراكش ما كاينش البحر، هنا كاين غير البحر، باغي البحر انايا صافي بهركه. والنهار داز وساعه، هادشي اللي عجبني فيه. انا البنات كيف ما قلت لكم عاودنا الفطور، فطرنا، عرفتوا البحر تيجيب الجوع، عاودنا الفطور. البنات غير حاولوا تكملوا لا فيديو، راه فيه موت بالضحك في الاخر الصراحه. راه الاخت هاجر كتقتل بالضحك، واخا تكون مقلق راه كتنشط الصراحه. نهار زوين، بقاو حتى تشوفوا لا فيديو شنو غدير في الاخر. كوميك الصراحه. هذا هاجر فوجت علينا، الله يفوج عليها يا ربي، امين. وين 10 ريال؟ 10 ريال يديروا لنا السيبه في البحر. البحر هذا ما بغاتش هذا. كلشي قرمه البوطاشي. انا باش نقطع من حارق. انا بحارقهم انا. راد يشد بعد هذا. الراد مسكينه الطبله تشكات. جلس يا ولدي جلس. بابا بيه ما بقاش الماكله كيتحطوا عليها الواح. ناري يا اختي تاكل بهم. لا خديجه ولا ما بانتش ليها الهبطه وهبطه. شكون هي على يسرى تما يا احمد رونتينا. عمنا ماك ما تعومي وراك نخاف نغرق. لا باقه عندك. انا ما تندخل نعوم. وما تخرجوني بالضربه. ورا ما كنبغيو نسدو البحر. خليها حلوه. نعطي لها في الجنه. امين الله يلقطك. الله حركوا على سوارت. هادي سكينه. هادي الشاشه هذيك ما عطاها شي صحيحه وشي سكينه. باغا تجوج. الله يجيب لك اللي فيها. والله ما بغى يقول لك الله يعطيك راجل. شوف عليك مجوجه. والله ما مجوج حق سيد ربي. ما يتزوج احمد، ما يتزوج احمد، والراجل ما كاينش. كاين.
دابا بغيتي تدي الشنطه عطيني هذاك الحوت يا انت بغيتي واقيلا بغيتي تفك من هذيك الركنه اللي فيها راه بغيت نبات في هذيك الركنه واخا تجيني هذيك اخوات الدار راه ولا عندكم الظلام ولا نخطل اسيدي حنا بغينا تظلم علينا عاد تنور عند راجلها تنور تمشي تنور وما كي قاعده في جنبه راه زيتها ها راه زيتها زيتها الله يسهل انا البنات كيف ما شفتوا بعد ما مشيت للدار وتزوجت وارتحيت ونعست اختي مني جا الليل تاني كملتها في البحر وقلت والله تنصور البنات عرفوني شنو درت اليوم يعني من الصباح من 9 الصباح في البحر حتى ل 12 الليل وانا في البحر يعني خديت غير داك الوقيته ديال تغديت ودوشت والناس ارتحيت وخرجت في الليل صراحه وغزال زوين البحر الموج ديال البحر الجو رائع المحمديه غزاله وقلت نوري البنات حتى الجو ديال الليل كيفاش تيكون البحر كيفاش تيكون الهدوء ديالو كيفاش تيكون داكشي زوين. المهم انتم كتشوفوا لا فيديو هذا ديال اليوم كنتمنى يعجبكم يكون زوين بيزو لكم كاملين. تكلفيش غاد الرمله فاس كاين كلك غادي تفسكي لا سلام انتم البنات حنا نزلنا دابا لاكوت ديال المحمديه حقيقه الجو غزال ايوا البحر هبطنا حنا هابطين البحر نجلسو شويه في الرمله زوين الصراحه الجو رائع نتبردوا مع راسنا نتوما ايوا اجي عامرة هنايا الصراحة عامرة بزاف
هنا.